السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا علاء سميتو مورايا جايين لهاد البلاصه كيجيو ناس كيجلسوا فيها هكذايا. المهم عندنا في المدينه خرجنا شويه اليوم ما كاينش. المهم قالوا غتصب الشتا كي مازال ما كاين لا شتا لا والو. الشميشه ما كايناش، كاين الجو زويون، ما هو سخون ما هو بارد. شوفوا كي داير. غنوريكم الجهه الاخرى. هنا كاين التياتر ديال شي المسرحيات وهذا اللي كاين اوتيل. انا بعد عاد خليت لكم شفتوا. وانا خلاص هادي السبيطار ديال لا السبيطار كاين لهاد الجهه. انا دايخه بلعاد نرجع. ها السبيطار ديال المدينه هو هذا اللي كيبان. هذا هو المستشفى ديال المدينه. كلشي هادشي الراجل سباقني. شوف ديك الشلالات اللي هي ها. وصراحه عندنا مدينه مزيونه فيها ما يتشاف. شوفوا راه بعيد عاد سميتو هذا، راه غير كي قربتو بالتليفون وصافي. مشيت نتمشى شويه على ديك الشلالات. راه هما دوك الشلالات عمري ما وصلت لذاك الشلالات رشاشات، عمري ما وصلت تما. هذا مكان يعني الجو مزيون والطبيعه. هولندا معروفه الطبيعه زوينه، النقاوه راه نقيقيه. كل يوم من مور 6 العشيه ملي كيتسدوا الحوانت كيخرجوا دوك الطوموبيلات اللي كيسيقوا الارض كيشطبوها كيديروا سميتو. شوف دوك الجوج راه تيحماقوا كيتصوروا. بحال الدروج هذا واش يطلعوا لهم الناس باش يطلعوا على هذا سميتو هذا. ماشي بحر هذا، بحال بحيره، اما بحر ماشي بحر لان الماء ديالو بحال بيسين. ماشي فيه الامواج ولا فيه سميتو، لا الماء ديالو عادي بحال الواد كبير. بحال المهم شي حاجه بحال هيدا كيمشي فيه الباطو كيمشي فيه كلشي. شوفوا نقرب لكم شنو كندير هنا. نبقى نشوف هنايا تنطيح في الماء. شوفوا طيسر. انا عارف ان سميتو عارف نعوم، ولكن المشكله ديال التليفون الله يستر يا ربي ماشي يطيح لي. عرفتوا راه عمري ما وصلت لهاد البلاصه وانا ساكنه في هاد المدينه وقريبه ليا للدار، يعني ما كامل حتى واحد 5 دقائق بالطوموبيل. شوف هاد الرشاشات شحال مزيونين. هذا هو المستشفى ديال المدينه هانتوما اللي عندنا هنايا، وهذه يعني من اكبر المستشفيات هنايا في المنطقه. هنا خلاص شوفوا الطبيعه كي دايره. يعني واخا ما مشيناش الفاكانسي كاين في كاين فين ندوزو سميتو ديالنا، كاين فين يدوز. يعني كاينه الطبيعه كاينه بزاف ما يتشاف. يعني هولندا فيها ما شاء الله. كانوا كيجيو عندنا العائله من المغرب كيقول لنا ما عرفتش نتوما كيفاش كتجيو للمغرب. ايوا كنقول لها كنتوحشوا الحباب العائله وهذا ماشي كيجيبنا باش المساريه اللي كتجيبنا للمغرب.
اللي كيجيبنا المغرب هو باش نشوفوا الناس ونشوفوا العائله اكثر من هذا الشيء. لا، لان بزاف اللي جاو ما كنقول كيفاش نتوما الوقت اللي خصكم تساروا باش تبقاو هنايا كتمشيو للمغرب. يعني المغرب سيروا مثلا في اوقات اخرى من غير الصيف، لان الصيف كيكون هنا بصراحه زوين بزاف، وكاين بزاف ديال البلايص فين سميتو. كاين مدينه كيقولها على الشكل هي مدينه بحال هولندا كلها. كاينه في سميتو، كاين في واحد المساحه صغيره. يعني هولندا كامله، يعني اهم المآثر في هولندا والاماكن اللي هي مهمه كاينه في واحد سميتو، كيقول هذيك سميتو دور ماديرودام يا كيقولها ماديرودام. شحال هذه ما مشيت لها. كاين داك اتراكسيون بارك عاوتاني دوك بحال لافوارات بزاف، وراه مدينه الالعاب. يعني كاين منهم بزاف هنا في هولندا. كاين داكشي ديال الطبيعه، كاين فين كتمشي كدير بيكنيك، يعني كاين داكشي المشويات وهذا كيخرجوا الناس للطبيعه كيطيبوا تما وكلشي نقي وكلشي. يعني كاين زعما صراحه كاين ما يتشاف هنايا في هاد البلاصه هذه ماشي. هاد الشلاله، هاد الرشاشات فوق الشلالات، هاد الرشاشات ثقيله داروا. واش داروهم جداد هادوك؟ شحال ما عمري ما شفتهم انايا، اول مره كنجيو لهاد البلاصه هادي. المره اللي فاتت كنت صورت فيديو في الجهه اللي من لهيه. هاد المره لا، هاد المره قربنا هنا. شوف داك سميتو داك الغابه، كنظن هذيك الميرهافن. طيخه اوفرتوق الميرهافن ولا لا؟ هير فيلم بايك او حدا فين ساكنه اختي فيلم بايك. واه السبيطار عارفه وفين الميرهافن. اوكي هي الميرهافن راه هو هذا هو. شوف يعني غالبه عليها الطبيعه بزاف. يعني كما قلت لكم كاين ما يتشاف في هولندا. واخا الواحد ما يمشيش فاكانسي ولا هذا، يعني كاين ما يتشاف. شحال مره يعني كان تقريبا ماشي كل عام كنمشي عطله، غير في السنوات الاخيره اللي كنت كنمشي بزاف في المغرب. اما في الاول لا، مثلا كنمشي عام لا. كنا كنتساراو بزاف، وحتى الدراري كانوا كيعجبهم الحال ملي كانوا صغار. كانوا هنا عندهم ما يتشاف احسن الا مشينا لشي بلاصه اخرى. دابا ملي كبروا لا كيحماقوا على المغرب، خصهم كل عام يمشيو للمغرب. خصوصا عندي الولد الكبير وخوه اللي جا عليه، هادوك ما بغاوش يمشيو معنا لتركيا وباغيين يمشيو للمغرب. وما عرفتش كيفاش غندير لهاد سميتو هذا هو العظيم. الورقه حنا ملي جينا نقلبوا على الورقه باش زعما قلت انا ملي غنرجع ان شاء الله من تركيا نمشي معاهم واحد 10 ايام. لقينا ديك الورقه اللي كانوا كيشدوا الناس ب 150 يورو الورقه ولا 120 يورو كلهم سالاو. ايوا هذا مكان. وقال لك غادي يمكن شهر 7 وشهر 8 غادي ثاني غادي يحلوا ونشوفوا الا كانت شي حاجه ثانيه. راه ان شاء الله غادي نمشي مع الدراري واحد 10 ايام الى كتاب. هذا مكان. هذيك هي. وكنشوف الراجل كيوري لي واحد سميتو كيفاش تقبلوا المغاربه اللي جاي من اوروبا بالزغاريت وسميتو بالتمر والحليب. زعما شي حاجه كتفرح. ولكن من الناحيه الاخرى كيبقاو فيك الناس اللي جايين مثلا من الخليج مساكين ما تلقاوش بشي ترحيب زوين. مع انه يعني انا حطيت الفيديو ودخلوا عندي بزاف ديال الاخوات والاخوان قال لك راه ماشي هكذاك. دوك الناس راه كانوا شرطوا عليهم انهم راه اللي جايين مثلا من الخليج غاديين يعملوا، لانهم كاينه ديك السلاله المتحوره ديال هذا الوباء هذا. كيخافوا يعني لا تكون يعني يجيبوها معاهم. الله يستر. ولكن واخا هكذا كاين هاد الحاجه ما بغاش تدخل لنا في الراس. مادام هما عاملين التحاليل ديالهم وعاملين سميتو عاملين الفاكسين، ما غاديش يمكن يجيبوها معاهم. يعني راه دايرين التحاليل. كيفاش غادي يدخلوا 10 ايام مازال في هذا. والحاجه الثانيه اللي هي انا جاتني شويه مستفزه انهم بزاف منهم يمشيو للوطيلات اللي كتختاروا لهم المؤسسه. علاش؟ واحد يقدر يخلص 200 درهم في النهار، واحد يقدر يخلص. يعني كاين هوطيلات رخاص، ماشي ضروري يعني لوطيل ديال 1000 درهم في النهار. ايوا هذا مكان مهم. قلت غادي نساليكم شويه معايا غير واحد شويه هكذايا تشوفوا هاد البلاصه هذه وهاد هاد الجو هذا. كان عليا ندير لكم هنا اللايف ماشي نصور فيديو، ولكن معليش. ايوا هذا مكان المهم. المره الجايه ان شاء الله. نتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، والسلام عليكم.